فرقاطة نوكس هي فرقاطة أمريكية مع مضاد للغواصات كوضع قتالي رئيسي، وهي أيضا الفرقاطة الأكثر كلاسيكية ضد الغواصات في الولايات المتحدة. دخلت نوكس في الأصل البحرية الأمريكية كمدمرة مرافقة. في وقت لاحق في عام 1975 تم تغييرها كلها إلى فرقاطة. وعلى الرغم من تغييرها إلى فرقاطة، إلا أنها كانت تستخدم غالبا كمدمرة. تم بناء ما مجموعه 46 فرقاطات من طراز نوكس، وهو أكبر عدد تم بناؤه بواسطة الولايات المتحدة خلال الحرب الباردة. تنتمي الفرقاطة من النوع إلى الجيل الثاني من فرقاطة البحرية الأمريكية بعد الحرب العالمية الثانية. أسلوب تصميم سطح الفرقاطة من طراز نوكس بسيط للغاية. المظهر العام بسيط نسبيا. الفرقاطة يبلغ طولها 134 مترا وعرضها 14، وهو أكبر من سابقتها فرقاطة من طراز جارسيا. ومعيار الصرف القياسية للفرقاطة من طراز نوكس 3010 أطنان، ومعيار الصرف الحمولة الكاملة 3880 طنا. في نظام الطاقة، تشتمل طراز نوكس على غلايتين في 2 ومحرك توربيني بخاري يعمل بالدفع أحادي المحور بقوة إجمالية تبلغ 35,000 حصان وسرعة قصوى تزيد عن 27 عقدة. ويمكنه السفر 7408 كيلومترات بسرعة إبحار 22 عقدة. والسرعة والقدرة على الانطلاق ليست سيئة. يمكن لطراز نوكس أن تحمل 257 شخصا في الطاقم. وفي المضادة للغواصات مجهزة بقاذفة 1 MK1 6 أشروك و2 MK 32 موت 9 أنابيب توربيد مزدوجة ثابتة. يمكن استخدام قاذفة MK1 6 أشروك لإطلاق صواريخ أشروك المضادة للغواصات وصواريخ هوربون المضادة للسفن. من حيث الذخيرة، يمكن استخدام أنابيب توربيد مزدوجة ثابتة MK 32 موت 9 لإطلاق توربيدات خفيفة بقطر 324 ملم، مثل توربيدات MK 46 التابعة للبحرية الأمريكية، أو توربيدات MK 50 أو بعض التوربيدات الأخرى من عيار 324 ملم. تم تجهيز طراز نوكس الأولية على المروحية الحاملة بطائرتي هليكوبتر بدون طيار من طراز QH-50، ولكن نظرا للتكنولوجيا في ذلك الوقت لم تكن ناضجة جدا، لذلك تم استبدالها SH-2 كروك مروحية في مرحلة لاحقة. طائرة هليكوبتر SH-2 كروك هي طائرة هليكوبتر متعددة الأغراض تعمل في جميع الأحوال الجوية، وتتمثل مهمتها الرئيسية على الفرقاطة من طراز نوكس في القيام بمهام دفاع صاروخي مضاد للغواصات والسفن. وهي SH-2 له عنوان يسمى عين في الهواء لناقلات الطائرات، ولكن مع هذا اللقب نعلم أنه لا يمكن الاستهانة بقدرتها بالتأكيد. وبصفة عامة، فإن قوة طراز نوكس في القدرة المضادة للغواصات هي طاغية تماما. وفيما يتعلق بالدفاع الجوي، تم تجهيز طراز نوكس بقاذفة صواريخ سي سبايرو للدفاع الجوي. وصاروخ سي سبايرو للدفاع الجوي هو صاروخ دفاع جوي في جميع الأحوال الجوية وقصير المدى ومنخفض الارتفاع يمكنه اعتراض الطائرات على ارتفاعات منخفضة. صواريخ مضادة للسفن وصواريخ كروز. يعتمد الصاروخ على طريقة توجيه رادار شبه نشطة، ويبلغ قطر الرصاصة 240 ملم ووزنها 228 كيلوغرام. يبلغ المدى أكثر من 50 كيلومترا. هذه المسافة ليست مبالغة في تسميتها صاروخ دفاع جوي متوسط المدى. بالإضافة إلى صاروخ الدفاع الجوي، تحتوي طراز نوكس أيضا على نظام دفاع قريب MK-15 فايلانكس. نظام الدفاع هو نظام سلاح دفاعي شائع جدا على ارتفاعات منخفضة، تقريبا يكون لكل سفينة واحدة مثبتة، وهي مجهزة بمدفع من طراز نوكس على المدفع البحري. يحتوي مدفع بحري واحد MK 42 أحادي الماسورة عيار 170 ملم، على إجمالي يبلغ وزنها 66 طنا. وتتكون من نظام إطلاق، ونظام تغذية بالقنابل، وحامل مدفع، وبرج، ونظام متابعة، وذخيرة ومكونات كهربائية. المزلاج هو عمودي إسفين مع سرعة تصل إلى 40 طلقة في الدقيقة، وكلها تعمل بالكهرباء. إنها متطورة جدا، ومع ذلك توقف إنتاج البندقية في منتصف السبعينات، وهكذا في بعض السفن الجديدة في الولايات المتحدة، كلها تقريبا من مدافع البحرية MK-45. من حيث الرادار، تم تجهيز طراز نوكس فقط برادارين. النموذج السابق من تم تجهيز نوكس برادار بحث سطحي SBS-10 ورادار بحري أيلان-66، وتم استبدال الطراز اللاحقة برادار بحث سطحي SBS-67 ورادار بحري SBS-5000.
SBS شرطة 67 رادار البحث السطحي هو جيل جديد من رادار البحث السطحي الذي طورته البحرية الأمريكية. تم إنشاء الرادار ليحل محل رادار SBS شرطة 10 الذي استخدمته البحرية لمدة 30 عاماً. الرادار يستخدم أحدث التقنيات الرقمية والهندسة المحددة بالبرمجيات كأساس. يتم توسيع نطاق البحث للرادار، كما تم تحسين قابلية الصيانة. يمكن استخدام SBS شرطة 67 لاكتشاف وتتبع الأسطح المستهدفة للمياه أو بعض الارتفاعات المنخفضة أهداف طيران. يبلغ مدى اكتشافه 104 كيلومترات وله مدى واسع جدا. يستخدم الرادار البحري SBS شرطة 53 بشكل أساسي لتوفير الملاحة للسفن عالية السرعة. من حيث السونار، تم تجهيز طراز نوكس المتأخرة بين SQ شرطة 18 مصفوفة السونار التكتيكية المقطوعة، والتي تتوافق مع MK16A قاذفة سروك تجعل من السهل مهاجمة الغواصات. بشكل عام، تعتبر طراز نوكس رائعة في مقاومة الغواصات والمحمولة جواً، ولا يمكن التقليل من قوتها الإجمالية اليوم. بعد نهاية الحرب العالمية الثانية، وجدت الولايات المتحدة أنه بالإضافة إلى التأكيد على القدرات المضادة للغواصات، يجب أن تتمتع المدمرات المرافقة أيضاً بدرجة معينة من القدرة على الدفاع عن النفس للدفاع الجوي. لذلك قاموا بتركيب مدفع مضاد للطائرات على مدمرة مرافقة من طراز برونشتين. لكن الاعتماد على مدفع مضاد للطائرات واحد فقط يجب أن يكون غير قادر على التعامل مع المقاتلات النفاثة والصواريخ المضادة للسفن. لذلك أصبحت المجهزة بصواريخ مضادة للطائرات من متطلبات التصميم الرئيسية للبحرية الأمريكية لمدمرات المرافقة الجديدة. في وقت لاحق، وبعد البحث، وجدوا أنه يمكن تطوير نماذج مسلحة مختلفة على أساس نفس الهيكل. تم تطوير نماذج مسلحة مختلفة لتلبية متطلبات المهمة، وكان البرنامج يسمى SCP-199. لذلك فإن أسلاف طراز نوكس طراز كورسي وطراز بروك ولدوا كزوج من التوائم. رموز تصميمها هي SCP-199A و SCP-199B، ونظام الطاقة لكلهما متماثل، والفرق الوحيد هو نظام الأسلحة وإلكترونيات الطيران. وطراز كورسي هي نوع سفينة مضادة للغواصات، بينما طراز بروك هي نوع سفينة مضادة للطائرات. ومن حيث القوة الشاملة، فإن طراز بروك أقوى من طراز كورسي، والفرق الرئيسي هو أن طراز بروك كانت مجهزة بأحدث صواريخ المضادة للطائرات في ذلك الوقت. لذلك فضلت البحرية الأمريكية أيضاً طراز بروك، لكنها لم تدم طويلاً. لفترة طويلة كانت البحرية الأمريكية إذاناً بمشكلة مهمة، وهي كيفية التعامل مع قوة الغواصات التابعة للاتحاد السوفيتي. خلال الحرب الباردة، كانت القوة تحت الماء للاتحاد السوفيتي السابق تسبب الاتحاد في ضغوط هائلة ضد الغواصات على البحرية الأمريكية. ومن أجل التعامل مع قوة الغواصات الضخمة التابعة للبحرية السوفيتية، قررت الولايات المتحدة تطوير فرقاطة مع مكافحة الغواصات كأسلوب قتالي رئيسي. لذا فإن الفرقاطة من طراز نوكس ولد. فرقاطة نوكس هي استمرار لمخطط تصميم سلسلة SCP-199، ورمزها هو SCP-199C، وهي تدمج نقاط القوة الخاصة بطراز كورسي وطراز بروك، وتقوي أيضاً القوة المضادة للغواصات. في ذلك الوقت، قامت البحرية الأمريكية ببنائها بقوة للدفاع ضد قوة الغواصات التابعة للاتحاد السوفيتي السابق. والآن بعد أن ظل طراز نوكس في الخدمة بعد سنوات عديدة، يمكن ملاحظة أن قوتها لا تزال قوية جداً. حسناً، فيديو اليوم هنا. كل شخص لديه أي أسئلة مرحب بها لتصل إلى منطقة التعليق أدناه لمناقشتها مع الجميع. شكراً لك على المشاهدة.